السادة أعضاء الاجتماع المشترك، ونحن في هذه اللحظة التاريخية التي نقوم فيها بإعادة تشكيل حاضر ومستقبل مصر بشأن إعداد دستور جديد للبلاد، آلمنا أشد الألم وأحزننا أشد الحزن أن نتلقى في هذه اللحظة التاريخية نبأ وفاة قداسة البابا شنودة الثالث بابا الإسكندرية بطريرك الكرازة المرقسية. غاب عنا قداسته في هذا اليوم المشهود بعد أن أفنى حياته في خدمة وطنه بكل إخلاص وفي خدمة دينه وأهل ملته، فعاش قداسته وطنيا مخلصا ومات وطنيا مخلصا، سعى بكل جهد لرفعة الوطن وإعلاء شأنه. وقد اشتهر عنه قوله أن مصر ليست وطنا نعيش فيه بل وطنا يعيش فينا، ونذكر له مواقفه المشهودة ضد الاحتلال الصهيوني للقدس الشريف وانتهاك المحتل الغاصب لحرمة المقدسات الإسلامية والمسيحية. وإنني إذ أنعاه إلى أعضاء الاجتماع المشترك لمجلسي الشعب والشورى وإلى شعب مصر وإلى شعب مصر كله بكل حزن وأسف، أنعى فيه الأخلاق الدمسة ومعاني الوطنية المتجردة. وأتوجه إلى جميع الأقباط والمسلمين في جميع أرجاء الوطن والعالم، وإلى جميع أعضاء المجمع المقدس للكنيسة القبطية الأرثوذكسية، أتوجه إليهم جميعا بخالص العزاء في هذا المصاب الأليم، في هذا الرجل الذي فقدناه. عوض الله مصر خيرا، ولأبناء الوطن جميعا الصبر والسلوان.